سيارات شرطة دبي تتمتع بشهرة عالمية، حيث يضم أسطولها تشكيلة واسعة من السيارات، ابتداء من السيارات الخارقة وعلى رأسها بوغاتي فيرون، بالإضافة إلى عدد من سيارات فيراري ولامبورغيني وأستون مارتن وغيرها، ومرورا بالسيارات الفاخرة مثل بنتلي بنتيغا، وحتى السيارات الكهربائية والهجينة مثل BMW i8 وشيفروليه بولت مؤخرا. ويبدو الآن أن شرطة دبي تستعد لضم مركبة جديدة إلى صفوفها، مركبة فريدة من نوعها تعتبر إضافة نوعية إلى هذا الأسطول المميز. وكانت شرطة دبي قد أعلنت العام الماضي عن نيتها استخدام الدراجات الطائرة، إلا أن رجال الشرطة في دبي بدأوا مؤخرا فقط في التدريب على قيادة هذه الدراجات الطائرة المزودة ب4 مراوح، وذلك بعد أن تسلمت الشرطة أولى النسخ الإنتاجية من دراجة S3 والتي تصنعها شركة هوفر سيرف. فيما تقول الشرطة أن هذه النوعية من المركبات ستساعدها في الوصول إلى المناطق التي لا تستطيع السيارات العادية الوصول إليها في حالات الطوارئ، ومن المتوقع أن يتم استخدام هذه الدراجات الطائرة بشكل رسمي في عام 2020. أما من حيث المواصفات فتعمل الدراجة من خلال 4 مروحيات ثلاثية الشفرات تساعدها على الطيران والهبوط الرأسي على طريقة طائرات الهليكوبتر، وهي قادرة على التحليق وحتى ارتفاع 5 أمتار على الرغم من وزنها الذي يقارب 114 كيلوغرام. كما تستطيع الدراجة الطيران لمدة تتراوح بين 10 و 25 دقيقة مع وجود طيار، وبسرعة قصوى تبلغ قرابة 97 كيلومتر في الساعة. أما في حالة القيادة الآلية بدون طيار بشري فتستطيع الدراجة التحليق وحتى 40 دقيقة متواصلة. من جهتها قالت شركة هوفر سيرف الروسية والتي يقع مقرها في ولاية كاليفورنيا الأمريكية أنها يمكن أن تقدم 30 أو 40 وحدة من الطائرة الصغيرة إلى دبي إذا كانت الشرطة مهتمة، وهو ما بدأ بشكل فعلي خلال هذه الفترة الماضية. ومن المقرر أن تكون الدراجة متاحة أيضا أمام المدنيين، والذين سيستطيعون شراء هذا الجهاز بمبلغ وقدره 150 ألف دولار أو ما يعادل 551 ألف درهم إماراتي، ولكن بعد فحصهم بالطبع لمعرفة ما إذا كانوا يستطيعون استخدامها بأمان. لا تنسى عزيزي المشاهد أن تنضم لقناة عرب جي تي بالضغط على زر سبسكرايب بالأسفل للاطلاع على آخر أخبار عالم السيارات على المستوى المحلي والعالمي.